بيعمل شو هو entrepreneur، و entrepreneur هو واحد بيفتح business. I have learned the difference between needs and wants. كيف نطلع بفكرة كتير حلوة، كيف نبيع ال produit تبعنا. تعلمنا اليوم كيف نعمل budget لل business تبعنا. The importance of each customer for the business. الفكرة اللي بدي أعملها لل business تبعولي، وكمان اسم ال business، إنه ارسم ال logo، prototype اللي هو الكادر، كيف بدنا نحط سعره لل produit، اقنع الزبون يشتري ال produit تبعنا. أحلى شي بال program هو وقت قعدنا ب group وعملنا اللوجو تبعول ال business تبعولنا. كنا نشتغل en group وكل واحد يطلع له فكرة ويساعد الثاني. عملنا فيها ال flyer ورسمناها ولوناها وزيناها. حبيت القصة تبع ال kidpreneur وكيف عملنا له ال budget تبعه. حبيت ال budget لأنه بتتعلم كيف تحط مصرياتك. Always smile and don't rush on your product. السعر كتير عالي كرمال يشتروا العالم ال produit. شاركوا بال activity ويعطوا رأيهم. Focus on lessons and do your best. بدي أعمل دكتورة. بدي أكون star، مهندس، YouTuber. بدي أعمل architecte، ingénieur mécanique.